ديل كلهم جايين هنا، اقسم بالله اكثر من نصهم لا جايين لدين لا جايين لدعوه، جايين يضحكوا ويمشوا. يا ديل واحد فيهم بس يقول انا جاي عشان دين، ما في، جايين يضحكوا بس الناس ديل. السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. والله انا ذول يعني انا صاحب اعمال حره، جاي من شرق النيل، حي يوسف شرق النيل. والله جاي عشان دعوه التوحيد دي. الله اكبر، الله اكبر. وعلمونا والله العظيم، والله نحن كنا شانا في بيئة بتاع الشرك، حاج يوسف دي كلها بيئة بتاع الشرك، قبب واضرحه وغباء، عن طريق مشايخنا ديل. والله العظيم والله علمونا التوحيد والحمد لله، وان شاء الله ربنا يثبتنا على التوحيد ويثبتنا على التوحيد. وهذه كل الامة الاسلامية للتوحيد. لو الواحد لو ما عنده توحيد والله ما عنده اي حاجة، والله ولا يمشي خطوة قدام. جزاكم الله خير.